كل شي بيناتنا لازم ينتهي. ايش دا تحكين؟ شنو ينتهي؟ قبل لا يتطور اللي بيناتنا لازم ينتهي. يتطور؟ صح احنا عشنا ايام حلوة، مواقفك ما انساها ابد، بس ما اقدر احبك. كافي رويدة، سكتي كافي. ما دا اقدر احبك. زين انت متى تشوفين هيك تظلمين مشاعرنا؟ قبلك كان اكو شخص بحياتي، من حكينا حسيت انه انا بعدني احبه وما نسيته. لازم تعرف هذا الشيء قبل لا نكمل بطريق مو حقيقي. ما اريد اظلمك وياي. كافي رويده، ما دا اصدق، انت مو رويده اللي انا اعرفها. انت دا تشاقين صح؟ دا تشاقين، نكتة بايخة هاي، صح؟ رويده جاوبيني. دا اقول لك ما دا اشاقه، كل شيء انتهى خلص.